الصدام اللي كنا متوقعينه راه طرا، اللقاء ما بين المغرب وفرنسا في الربع النهائي. فرنسا كتربح بيرو ب1-0 غير بزز، وكدوز وكتلاقى مع المغرب في الربع النهائي. مباراة ما بين المغرب وفرنسا، مباراة تأر. خاصنا نردوا الصرف لفرنسا اللي كانت طرا في 2022. كاينين شي وحدين خايفين من فرنسا، وانا غنقول لكم قسما بالله حتى المغرب غيربح فرنسا. شو اللعب باش لعب المغرب، شو اللعب باش لعب المغرب في الميطه الاولى مع كندا والميطه الثانية مع المغرب. مدرب وهبي عنده مرونة تكتيكية، يقدر يقلب الماتش في اي وقت، في اي لحظة يقدر يقلب الماتش، يقدر يقلب الخطة. فرنسا عندها مشكلة في الدفاع، الهجوم ديالها قوي، عرفنا ان فرنسا عندها هجوم قوي، ولكن عندها مشكلة في الدفاع. وباذن الله غنربحوا فرنسا. وإلا مشى المغرب حتى ربح فرنسا ان شاء الله، الا ان شاء الله المغرب ربح فرنسا، الكاس ديال المغرب.